وكما كنت وعدتكم في الفيديو السابق اني نشارك معكم وصفه crispy دجاج اللي عمرت به les mini burgers تاعنا. نروحوا نديروه مع بعض. بسم الله. نبداو. هنا جبت صدر تاع الدجاج، قسمته الى قطع يكونوا صغار، وضفت له حوالي كاس تاع حليب، وضفت التوابل اللي هما ملح، فلفل اسود، فلفل عكري، توابل الدجاج والكركم، وضفت بياض بيضاء ومغرف كبيرة فلفله حمراء، تقدروا تعوضوها بالهريسه. نخلطهم كامل مع بعض ونخلوهم يرتاحوا حوالي 4 ساعات في الثلاجه. بعدها هنا جبت كمية مليحة تاع الفارينه، درت لها نفس توابل الدجاج اللي كنا درناهم من قبل، وضفت في الاخير مغرف صغيرة خميره كيميائيه. وهنايا نجو نرمدو كامل الدجاج تاعنا بهذه الطريقه. من بعد نعاودو نرجعوه لهذيك la marinade اللي كنا خدمناها، ونعاودو نرجعوه للفارينه، وندوه نقلوه في زيت تكون سخونة والنار تكون متوسطه، هكذا حتى يحمروا لنا من الجهتين. وهكذا ال crispy تاعنا راهو واجد، جاب بنه بنه عظيمه. جربوه وخلوا لي رايكم في التعليقات. تقدروا تناولوه هكذا مع les frites ولا ديروه كما درتم هنايا هكذا des box. جاو بزاف بنان ويشاهو، واكيد رايحين تفرحوا بهم العائلة تاعكم. جربوا الوصفة وخلوا لي رايكم. سلام.